لو انت عايز تنجح في زراعة القمح وتوصل لأعلى إنتاجية، اهتم بري القمح. لأن ري القمح يعتبر من أهم المعاملات لمحصول القمح اللي بتوقف عليها الإنتاج. إذا نجحت محصول القمح بينجح معاك. إن شاء الله النهاردة في داخل الفيديو ده هنتكلم عن إيه؟ عن شوية نصايح لري القمح، عن رية المحاياة وامتى نروي رية المحاياة وتعتبر من اهم الريات لمحصول القمح، وبعد كده الريات اللي بعد كده كل كام يوم، وعدد ريات القمح كام رية. فان شاء الله احنا مع بعض داخل هذا الفيديو نصلي على النبي ونكمل هذا الفيديو ان شاء الله. يلا بينا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لسه مكملين معاكم عن زراعة القمح في مصر، من الزراعة حتى حصاد موسم 2024-2025. إن شاء الله النهاردة موضوع مهم جدا لمزارعي القمح ومعاملة مهمة جدا، وألا وهي معاملة الري. لو انت اول مره تشوفنا ما تنسناش من لايك ومتابعه واشتراك في القناه عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله، ومشاركه للفيديو لو عجبك وكملت معانا ان شاء الله. المهم يعتبر الري من اهم المعاملات اللي بتوقف عليها الانتاج، علشان لو نجح الري معاك ونجحت في معامله الري للقمح عندك هتنجح في زراعه القمح، هتنجح في انتاج القمح وتاخد محصول عالي جدا من القمح. تمام. مبدئيا معلوماتك ان اي نبات احتياجاته من الميه والهواء، من الماء والهواء 92%، والباقي النسبة اللي فاضلة 8% نيتروجين وفوسفور وبوتاسيوم. يعني احنا بنتدخل في 8%، وربنا عطينا حاجات كتير جدا للنبات اللي هم 92%، اللي هم الهواء والمية، الاكسجين وثاني اكسيد الكربون والهيدروجين والمية اللي هو موجودة في ربنا من علينا بيها. فاحنا ما نبخلش بالمية على النبات. وفي برضه طبعا مذكورة في القرآن وجعلنا من الماء كل شيء حي، يعني المية عمرها ما بتضر نبات عشان تكون في الصورة، بس استخدامنا غلط ليها هي اللي بتضر. بزود مية على زراعة اللزوم، بقلل مية، بعطش، بشبع، الكلام ده كله هو اللي بيأثر لي على محصول اي محصول ايا كان. طيب احنا النهارده هنتكلم عن ري القمح. مبدئيا شويه نصايح كده قبل ما نخش في موضوع ري الزراعه وري المحياه والري وعدد الريات وبنروي القمح كام ريه. شويه نصايح كده، وصايا لري القمح، تقريبا من 7 ل 9 وصايا. مراعاة الدقة والحذر في ري الزراعة، طبعا اتكلمنا عنها قبل كده. ري الزراعة دي خلصنا منها بقى الفترة دي، ان انت مثلا ما تغرقش الارض وتسيب الارض ما عشان التربة ما تفجعش منك، ما تقللش رية الزراعة عشان كده الحباية تغطي الزرع كويس عشان ما تحمصش منك الحباية. فالكلام ده اتكلمنا فيه. يبقى ده مراعاة الدقة والحذر في ري الزراعة، وصرف المياه بعد الزراعة. طبعا عدم تأخير رية المحاياة، ودي اللي هنتكلم فيها باستضافة ان شاء الله النهارده. تمام. عدم التعطيش اثناء التفريع، يعني انت الناس اللي بيقول لك عطش عشان القمح يفرع، دي معلومه غلط. تمام. عدم التعطيش اثناء طرد السنابل عشان مرحله تكوين جنين الحبايه، فانت لازم تعطش الفتره دي. وبرده مرحله تكوين الحبوب ما نعطش فيها، يبقى عدم التعطيش اثناء التفريع واثناء الطرد وسواء اثناء تكوين الحبوب. طبعا عدم اسراف في الميه، سواء كان بالري غمره او تنقيط او يبقى ما نسرفش في الميه ونحافظ على قد ما نقدر في الميه عشان الميه غاليه علينا. تمام. برضو عدم الري اثناء هبوب الرياح وسقوط الامطار، يبقى ممنوع منعا باتا روي القمح سواء في اي مرحله من مراحل عمر مثلا 60 يوم، عمر 3 سنابل، عشان ما لما نروي اثناء هبوب الرياح وسقوط الامطار ممكن القمح يتاثر من كتر الميه اللي هيرويها. مثلا رويت رية المحاياه وسقط الشتاء او في سقوط شتاء، ما اروحش مثلا ساعه سقوط الامطار وراح اروي، اتابع الارصاد الجويه واشوف الجو عامل ايه علشان اروي رية المحاياه او الري اللي بعدها او الري اللي بعدها. تمام. برضو من الحاجات النصايح ديت تقليل فترات الري اثناء تكوين الحبوب، يعني مثلا لما بدايه طرد السنابل ما نعطش القمح عندي عشان النبات بيبقى محتاج للميه، علشان دي مرحله تكوين الحبوب بيبقى محتاج قطرات الميه اللي هو بيحتاجها دي. تمام. طبعا ثامن حاجه او سابع حاجه بتوقف الري لما يوصل مرحله النضج، يعني مثلا حبايه القمح عندي اكتملت ونضجت وبدات تصفر وبتاع بتحول اللون الاصفر، يبقى خلاص بوقف الري تقريبا
مثلا قبل الحصاد بشهر شهر ونص، تمام، بنكون موقف ري للقمح عندي، فديت ما بينفعش نروي بعد ما خلاص القمح استوى والقمح بدا يتحول معاه للون الاصفر او الذهب الاصفر زي ما بيقولوا، فايه ما ينفعش نروي. تمام. تاسع حاجه او تامن حاجه، انت اكتر واحد اضرب ارضك، انت الارض دي محتاجه ري او مش محتاجه. عندي الارض سيئه الصرف بتحتفظ بالميه، بس في اساسيات عندي. انا عندي المفروض عندي ريه زراعه، ريه محياه، الريه اللي بعدها، عشان التسميد بتاعي المفروض بنحطه خلال اول 60 يوم، واول 60 يوم التسميد بتاعي المفروض بحط تسميد قبل الري. فانا اساسيات عندي لازم دول اساسي عندي، يبقى 60 اقصاني 75 يوم عشان يبدا الطرد عندك. لو طرد السباب اللي عندك بيبدا الطرد عندك من 90 يوم. وان شاء الله في فيديو عن مراحل عمر النبات من زراعه الصرف، يعني النبات قد ايه، طرد السنابل قد ايه، الكلام ده كله ان شاء الله هنتكلم فيه. طيب تمام. السؤال الذي يطرح نفسه، امتى اروي رايه المحياه؟ بعد كم يوم من رايه الزراعه يا باشمهندس اروي رايه المحياه؟ رايه المحياه عندك من 21 يوم لشهر من رايه الزراعه، يعني بعد 21. ايوه ينفع يا هندسه انت بتقول ايه؟ انا هروي بعد 21 يوم؟ القمح لسه ما فرحش، ده انا كل ما عطش الغله القمح هيفرع. طبعا ده الكلام طبعا غلط. روي القمح بتاعك. النبات عندك بيبدا تفريع من عمر 20 يوم لحد 45 يوم. القمح محتاج سماد يشتغل عليه عشان يفرع ويجيب تفريعات. كل ما زاد التفريعات كل ما زاد عندك الانتاج، فهيفرع منين ويشتغل منين؟ عايز الكيماوي. فانت الجرعات التسميديه بتاعتنا معتمده على الري. اللي بيسمد قبل الري هو الانتاج. سمدت بقى باي طريقه كانت بقى بعد الري على ميه مطر، الكلام ده كله شغل غلط. احنا بنسمد في حاله سقوط الامطار في حاله واحده بس، لو عندي سيول وامطار شديده متواصله، فانا في الحالات دي ممكن احط سمادي مع ميه الامطار. تمام. يبقى رايه المحياه بتكون بعد 21 يوم لحد شهر، وبرده مراعاه الظروف الجويه، سقوط امطار وهبوب رياح والكلام ده كله. ويبقى انا براعي الظروف الجويه. انا عندي سقوط امطار، لا هنأجل الري شويه لما الجو ينظبط. يعني ممكن اغصاني مثلا في رايه المحياه لو الدنيا لازم معاك جامد والدنيا بايظه خالص، ممكن نوصل لحد 35 يوم من الزراعه. طب انا زرع تقدير يا باشمهندس من رايه التقدير، ما بنحسبش من بدير الحبايه. تمام. يعني انت مروي رايه التقدير مثلا قبلها باسبوع، بنحسب من نزول الميه الارض. يعني زي مثلا رايه القمح هتبقى على 21 يوم، على 30 يوم، يبقى من 21 يوم لشهر. طيب وبرضو عشان تكون في الصورة، مكافحة الحشائش ونجاح مكافحة الحشائش بيعتمد على راية المحياة. ليه؟ علشان انت لازم ترش حشائش، لازم يتوقف يبقى في نسبة رطوبة في التربة. نسبة رطوبة في التربة يعني الأرض راوية، يبقى هنرش بعد راية المحياة. يبقى الأفضل رش الحشائش نرش بعد، ما نأخرش راية المحياة عشان كل الحشيمة بتكبر كل ما نعيتها ما بتكبر. فدي برضو عشان نقضي على الحشائش لازم نعجل براية المحياة. عايز تفريع، عجل براية المحياة على 21 يوم، على 25 يوم، على 30 يوم. والظروف زي ما انتم شايفينها كده اليومين دولت، يعني اسبوع في استقرار جامد. احنا بنتكلم من 14/11 النهارده الميعاد الانسب، من 15/11 لحد النهارده، يعني تقريبا النهارده 24 يوم او 25 يوم. تمام. ممكن تروي النهارده، تروي كمان يومين 3. ده بنتكلم على الميعاد الامثل اللي هو اللي احنا اتكلمنا فيه، مواعيد الزراعه الصح اللي الناس اللي زرعت قبل كده مثلا في 1/11 في 10/11 الكلام ده كله. ده ميعاد مناسب برده لري المحياه. فانت بتروي 21 يوم و30 يوم وعشان بتعدل ري المحياه عشان تكافح الحشائش، زي ما قلت لك ترشها بعد ري المحياه. طيب القمح بيروى كم ريه؟ القمح عندك بروة طبعا حسب طبيعة أرضك وحسب الظروف الجوية اللي هي بتتحكم فينا شوية. فبروة من 4 ل6 ريات في وجه بحري، وبروة في وجه جبلي من 6 ل8 ريات. ليه في الصعيد بروة باكتر؟ عشان هناك عندهم ارتفاعات حراره شويه، عندهم امطار قليله. انت هنا وجه بحري في مثلا سقوط امطار والكلام ده كله، فبنراعي سقوط الامطار. فانت بتروي من 4 ل6 ريات في وجه بحري. يعني انت الرايه الثانيه اللي بعد المحياه، الرايه الاولى لرايه الزراعه، الرايه الثانيه اللي هي رايه المحياه، الرايه الثالثه بتحط تسميدك فيها. انت عندك الرايه الاولى رايه الزراعه بتحط تسميد، وعندك الرايه الثانيه رايه المحياه بتحط تسميدك، والرايه الثالثه دي بتكون على عمر قد ايه يا باشمهندس؟ من 15 ل 25 يوم. المده اللي بين الرايه والاخرى من 15 ل 25 يوم. في الصعيد ممكن من 10 لحد 15 20 يوم. يبقى في وجه بحري من 15 ل 25 يوم حسب الظروف الجويه، سقوط امطار، هبوب رياح. بنختار التوقيت الصح اللي بنروي فيه. تمام.
لما الجمح عندي بيكبر ويكون داخل على مرحلة طرد سنابل، دايما ري بيكون اخر النهار ما بيكونش الصبح، عشان دايما الليل فيه سكون للهواء والرياح، ونروي ونصرف المية بعد كل رية. دي اساسيات الري. ما ينفعش ان مثلا حاطط كيماوي وحاطط هيومك وحاطط فولفك وحامض ومش عارف ايه الكلام ده كله. انا مش هصرف الميه، لا اصرف الميه، علشان الحاجات دي كلها انت بتحطها، الحاجات دي كلها شحنه موجبه والارض شحنه سالبه. كل ما الميه اول ما بتوصل للسماد ده بيوصل التربه عندك بتمتصه من الميه. الميه وسيله نقل بتنجله وتوصله للتربه عندك. الميه ما بتنجلش سماد، السماد اول ما بيوصل للتربه التربه بتمتصه، فما تجلكش خالص. اصرف الميه بعد الري مباشره عشان ما تعرضش للظروف. مثلا ما صرفتش ميه بيحصل معاك اصفرار في الجمح وممكن الجمح يرجل منك والكلام ده كله انت معرضين له، واحنا ان شاء الله مع الموسم كده هنتابعه مع بعض. تمام. يبقى الفرق بين الرية والرية من 15 يوم لحد 25 يوم بحري، في الصعيد من 10 ايام ل 15 يوم و20 يوم حسب الظروف الجويه وسقوط الامطار وهبوب الرياح والكلام ده كله. تمام. ده كل ما يخص ري الجمح. عندك اي استفسار اكتبوا لنا في التعليقات. ري الجمح اساسي في المرحله الاولى في تكوين التفريعات والكلام ده كله، وفي مرحله الاستطاله ومرحله تحضير طرد السنابل، فما تاخرش ري. من خلي بالك الري عدم الري والتعطيش في جميع مراحل الجمح. يقول لك الجمح بيفرط بسبب العطش. ما تشبحش برضه، ما تجيش كل 5-6 ايام تروي الجمح من كتر الميه، هيعمل معايا اختناق للتربه ويسد مسام الارض والنبات يتاثر ويصفر ويحل مني. فالري متوازن هيظبط معاه الدنيا تماما. في ناس تقول لك هم ريه الزراعه وريه المحياه بس، غلط طبعا. قلة المية والعطش في الجمح عندك هيكون عرضة للرقاد وعرضة للإصابة بالأمراض. المية عمرها ما بتأذي زرعة، المية عمرها ما بتضر. احنا استخدامنا غلط للمية هو اللي بيضر معانا أي محصول عموما. تمام. كده وصلنا لنهاية الفيديو. في فيديوهات جايه ان شاء الله في اخطاء في الري واخطاء جباره جدا بتضيع محصولك، ان شاء الله هنعمله فيديو عنها. في فيديوهات جايه كتير جدا عن الجمح. لو انت لسه مش متابعنا وكملت معانا الفيديو للاخر فاشكرك على المشاهده، نشوفكم ان شاء الله. ولو انت عندك اي استفسار زي ما قلت لك اكتبوا لنا في التعليقات بنرد عليكم ان شاء الله. ولو الفيديو عجبك ولسه ما اشتركتش ولا تابعتنا يا ريت مشترك ومتابعه ولايك حلو ومشاركه للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد ممكن من اخواتنا الفلاحين المهتمين بزراعه الجمح في مصر والعالم العربي. وتحيه وتقدير لاهلنا في العراق وسوريا والجزائر والمغرب، دول من اكثر المشاهدين لينا في القناه والصفحه عندي، فتحيه لهم وتقدير واعتز بمشاهدتهم ليا وشكرا لهم بجد. واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.